السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حباباتي، وين ما كنتم في قناتكم وبيتكم الثانية قناة تروك دو سلمى. اليوم كما راكم تشوفوا يا البنات معانا وصفتين. اليوم معانا وصفة تاع الكحة او السعلة او البلغم تاع السعلة كما نقولوا حنايا. وهاد الوصفة اختاريتها يعني في وقتها المناسب، لا خاطر كما راكم تعرفوا رانا في وقت البرد ووقت الشتاء وداري صغار دريريات الكبار كاملين تحكمهم هذيك البروده السعله انفلونزا الموسمي كما نقولوا حنايا لا غريب. على هدايا خيرت هذه الوصفه في الوقت المناسب باش نحطها لكم، خاطر بدوري انا راح نستعمل هذه الوصفه لوليداتي راهم مرض، راح نعملها معكم لولادي. قلت نبارطاجيها مع حباباتي وخياتي العزاز هكذا باش هما تاني تستفادوا منها. المهم يا بنات، الوصفه هذه راهي طبيعيه، يقدروا يستعملوها ناس كبار وناس صغار، كما يقدروا يستعملوها حتى الرضع يعني لي بيبي ابارتير دو 7 شهور للفوق. من الاحسن ما نقدروش نمدوا لواحد صغير تحت 7 شهور، نخافوا هذيك الحلاوه تاع دوك نشوفوا المكونات، الحلاوه هذيك تشرق لهم ومن بعد تروح لهم لي بومون ومن بعد نرجعوا في حلو وربط. المهم الوصفه الاولى هي عندنا سكر ناعم، عندنا زوج وصفات على كل حال. عندنا سكر ناعم سكر غلاس ولا سكر رطب هاولي كما راكم تشوفوا فيه. كذلك يا البنات زيت الزيتون، من الاحسن يكون زيت زيتون طبيعي وزيت زيتون اصلي. يعني الوصفه الاولى نسحقوا فيها غير مكونين يعني ما تتطلبش معانا وقت وما تتطلب معانا اي حاجه. المهم انا هنا عندي حوالي 3 ملاعق كبار تاع سكر ناعم او سكر بودره او سكر غلاس، وهنا زيت الزيتون هذه يا البنات واش نديرها، نروح نسخنها خليها تسخن مليح، نحطها في الميكرووند ونولي. فوالا يا البنات انايا زيت الزيتون تاعي راني ماشي دفيتها سخنتها، خاطر علاش ما تجو تخدموها يعني راهي رايحه تولي دافيه، هي تكون سخونه كي تستعملوها وتخدموها حتدفى باش تطيحوا في وقتكم يعني قد نروحوا نديروا زيت الزيتون نضيفوها، وفي نفس الوقت نضربوا زيت الزيتون هاديه مع السكر ناعم حتى يعني ترجع لي على شكل كريمه. فوالا كما راكم تشوفوا. وهاد الوصفه يا البنات نستعملوها 3 مرات في اليوم، ومن الاحسن نستعملوها دافيه، نستعملوها الصباح وقت الفطور وفي الليل، يعني كي تجوا تدخلوا ترقدوا في الفراش وما راكوش حتعاودوا تخرجوا من الفراش باش الوصفه تخدم معاكم وتكون يعني تنحي لكم هذيك السعله وتسرح لكم صدركم. واذا كان معكم عندكم لاكلاغ حاشاك يخرجوا كامل لاكلاغ وزيد بالزياده السعله تنقص. كما نعرفوا حنايا السعله كيما الدرسه، تذكر يعني كي الاعضاء تاعك كاملين يريحوا وتستراحي في الليل تماتيك اللي تجينا السعله وتزيد تكثر علينا اكثر واكثر. هاي ليك كيفاش راهي يا البنات راكم تشوفوا فيها هكذا نستعملوها. قلت لكم 3 مرات، تستهلك الوصفه دافئه من الاحسن. وكما قلت لكم هاد تتركز قلت لك يستعملوها الكبار والصغار والرجال والرضع ابارتير دو 8 موا 7 ابارتير دو 7 موا، ابتداء من 7 اشهر يقدروا يستعملوها هكذا. البنات وإلا ما توفرش معكم زيت الزيتون، كما نعرفوا زيت الزيتون في الاونه الاخيره راهو مقطوع، كما تعرفوا ثاني الغابه تتحرقوا كامل، يتسمى زيت الزيتون راهو صعيب باش تلقاوه. ولا ما عندكمش زيت الزيتون راحوا تستعملوا فصوص من الثوم، تستعملوا هكذا 3 حبيبات 3 فصوص تاع الثوم وديروا هكذا صفايه تحكموا هاد الثوم تحطوه هكذايا. انا مانيش حنديرها هاد الوصفه، راني برك باش نوري لكم باسكو عندي هديه تكفيني، يعني حتخرج لكم نفسها كيما هادي. هاد الفصوص حديروهم هكذا في كاسرونه فوق الفرن، تحطوهم في كاسرونه فوق الفرن وديروا هنايا الماء وتخليهم يفوروا
تخلوهم يفوروا كانكم حتفوروا كسكسو ولا. بعدها واش حديروا؟ ولا تغليوهم بشويه ما، ديروا شويه ما في كاسرونه وتغليوهم. المهم تحكموا هاد الفصوص تاع الثوم، تحطوهم مع سكر غلاس ماشي مع زيت الزيتون، تحطوهم مع السكر الناعم، وتاكو رايحين تقوموا بهاد المرحله تعبزوهم هكذا حتى يولي معاكم كريمه كيما هذه. وكما قلت لكم لازم الثوم تانيت من الاحسن تستعملوها هي تكون سخونه، من بعد كي تخلطوها مع السكر غلاس راهي رايحه تدفى هكذاك سوغ بلاص تستعملوها. من الاحسن وهي دافيه تستعملوها، يعني باش تعطيكم نتيجه ايجابيه، ونتيجه راح تبان من ثاني يوم. هي تستعمل مده 3 ايام حتعطيكم نتيجه فوريه. راكو رايحين تدعوا لي باذن الله تعالى وتشوفوا باللي عندها يعني واحد فعاليه جد سريعه. المهم خاصة الاطفال الرضع، كما نعرفوا الاطفال الرضع مساكن ما يلزم لهمش بزاف لي زونتيبيوتيك، ديجا هما صغار وكاملين، يعني ما حتى نقص لهم بزاف المناعه تاعهم، والمناعه تاعهم راح ما تقدرش ديفوندي وتحارب هذيك الامراض اللي راح تجيهم من برا هكذا اللي يتعرضوا لها. يعني الاطفال من الاحسن نستعملوا معاهم الوصفات الطبيعيه، مام العباد المسنين، الشيوخه، العجايز، يعني اي واحد يقدر يستعمل هذه الوصفه ما كان حتى مشكل. المهم هذه الوصفه الاولى قلت لكم عندكم سكر ناعم مع زيت الزيتون، واذا ما توفرش معاكم زيت الزيتون عندكم 3 أو 4 فصوص تاع ثوم، تفوروهم او تغلوهم بشويه ما ماشي بزاف على السطح هذيك تاع الكاسرونه، ومن بعد تحكموا هذاك الفصوص تاع الثوم راكو رايحين تعبزوهم من هنايا مع السكر الناعم. هذه الوصفه الاولى. الان يا البنات نروحوا نجوزوا للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه هذه الوصفه خاصه بالدهن، يعني بعد ما تعطوا للطفل تاعكم او للاب تاعكم او للام تاعكم هذه الوصفه تاع زيت الزيتون، راح تزيدوا تدهنوا لهم صدرهم بهذه الوصفه الثانيه اللي حنعطيها لكم. بالنسبه لمقادير الوصفه الثانيه للبنات كيف نحتاجوا فيها زيت الزيتون، وعندنا حفنه لهنايا تاع زعتر، هاي ليك حفنه تاع زعتر اللي نديروا به تيزانه او يجي شويه حار، وعندنا كذلك 3 فصوص الى 4 فصوص ثوم. انا راني دايره هنا 3 فصوص ثوم كبار هكذا يا البنات. واش انا رايحين نديروا؟ راح نحكموا نشدوا هكذا كاسرونه. هاد الكاسرونه نستعملها سبيسيالمون لي تيزان وهاد الحاجات، يعني عندي كاسرونه سبيسيال ندير فيها غير هاد الوصفات. هنا كيما راكم تشوفوا راهي دايبت لي ما يهمش. المهم نروحوا نحكموا كاسرونه، نحكموا لاغاب. انا رايحين نربيو هاد الفصوص تاع الثوم، فوالا نربيوهم في 3 كاملين. هاد الوصفه يعني يا البنات ديروها في الليل بعد ما تستعملوا الوصفه الاولى تاع زيت الزيتون مع السكر الناعم. بالنسبه للكبار حياخذوا ملعقه كبيره 3 مرات في اليوم، وبالنسبه للصغار حيستعملوا ملعقه صغيره هكذا. بعد ما تاكلوا هذيك المغرفه تاع زيت الزيتون وتدخلوا فراشكم، راح تضيفوا هذه زيت باش تدهنوا بها الصدر. هاي ليك نزيدوا لها حوالي نصف كاس تاع زيت الزيتون، نستعمل فيها ايضا زيت الزيتون كما راكم تشوفوا، ونستعمل ايضا حفنه. هاي ليك حفنه تاع الزعتر، نستعملوا حفنه هكذايا تاع الزعتر. وبعد واش راح نزيدوا لها؟ راح باسكو هذه يا البنات راح نحطوها فوق النار، حنحطوها تطبخ فوق النار. واش نديروا يا البنات؟ نزيدوا لها حوالي بون ما كاينش الماء في العين. ودرا الماء كان كاين هاوليك راح، معليش حنضيفوا الماء من القرعه من القاروره. نزيدوا قليلا من الماء هكذا
علاش زدت لها يا البنات الماء؟ باش دوك انا كي نحطها تطبخ فوق النار يعني الزيت تاعي ماهيش حتتحرق لي، خاطر تعرفوا زيت الزيتون كي تتحرق حتولي سامه ما تولي عندها حتى فائده. الوغ واش ندير؟ نزيد لها الماء باش هذاك الماء واش يدير حيغلي، من بعد كي حيغلي حيتبخر، كي يتبخر حيقعد معايا غير زيت الزيتون اللي نحتاجها انا وراني حندهن بها صدر الطفل ديالي. هكذا يا البنات. ها شوفوا يا البنات، يعني ما حبيت نجوز لكم على حتى مرحله وما حبيت نفوت ما نراتي حتى ايتاب، يعني باش تشوفوا مرحله بمرحله. هايليك يعني شوفوا كيفاش الماء راكم تشوفوا في البخار، شوفوا الماء كيفاش راهو يتبخر معايا، الماء راهو يتبخر، وهذوك الثوم هذاك راح يطلق المنافع تاعو او راح يتفاعل مع زيت الزيتون، وهذاك الماء اللي راهو يتبخر يعني حيطلق المفعول تاعو ويطلق كيما نقولوا حنايا الايجابيات تاعو لي بيان في تاعو. كيما نعرفوا الثوم سي ان انتيبيوتيك ناتوريل، سي ان انتيبيوتيك ناتوريل يعني يداوي كثير من الامراض ويفيد الكبار كيما يفيد الصغار. كيما راكم تشوفوا، شوفوا الماء كيفاش راهو يتبخر. انا راح نستنى حوالي 5 دقائق حتى الماء هذا كامل يتبخر، ومن بعد تيك جوزوا معايا نشوفوه كيفاش راح نديروه وكيفاش المرحله الاخيره. فوالا يا بنات، انا تخلصت كامل من هذاك الماء اللي كان عندي، خليته تبخر مليح، تخلصت كامل الماء اللي كان عندي. ودوكا تيك واش درت؟ نروح نحكم باللارا هكدايا ولا اكثر منها ولا على حساب لا كونتيتي اللي درتوها نتوما، على حساب الكميه اللي راح تستعملوها. ندير هكذا نخليها حتى تبرد، انا مازالت شويه سخونه، نخليها حتى تبرد ونديرها لهنايا. بسم الله. خاطر دقتو، الوغ كي دقتو حرقني شويه في البلغم تاعي. يعني مام هذا البنات تستعملوها، يعني هذايا هو الصح، مام هذا ما رانيش رايحه نستغني عنه. الثوم والزعتر هذا ما نستغناش عنه، هذا هو المنفعه الكبيره. فوالا البنات، على فكره هذه الوصفه تقدروا تدهنوا بها الصدر، كيما تقدروا ايضا تشربوها. فهمتوا؟ اللي ما دارش هذيك الوصفه تاع زيت الزيتون بسكر غلاس يدير هاد الوصفه، تقدروا تستعملوها وتشربوها. خاطر الزعتر والثوم راهم يجوا شويه حارين، يعني الاطفال الصغار ما يقدروش يحتملوها بزاف، بصح الكبار يقدروا يديروا هكذا. والله غير فيها منافع كبيره قسما عظما، غير عندها منافع. يعني ما رانيش نحلف هكذاك برك، سيوها وطوني رايكم في التعاليق تشوفوا كيفاش مده 3 ايام باذن الله تعالى حتعطيكم نتيجه. شوفوا عندكم طريقه اخرى واش ديروا يا البنات. هذه البلاره هذه واش ديروا لها؟ هذه البلاره كي تستعملوها حتخلوها في مكان مظلم، تخلوها تبرد وتخلوها في مكان مظلم هكذا. من بعد واش ديروا؟ حتقراو فيها الصورات، حتى ترقيو فيها لولادكم ولا لنفسكم، يعني حتعاونكم. تقراو فيها المعوذتين 3 مرات، آية الكرسي 3 مرات، تقراو فيها تاني سورة الفاتحة 7 مرات، وتقراو فيها آية الشفاء، وتقولوا تاني 7 مرات اللهم رب الباس اذهب الباس أنت الشافي اشفي لا شفاء إلا شفاؤك. اللهم رب الناس اذهب الباس أنت الشافي اشفي لا شفاء إلا شفاؤك لا يغادر سقما. قولوها 7 مرات، ارقوا فيها. وكاين آيات أخرى تقدروا تقولوها، آية الشفاء اللي تقدروا تقراوها لهنايا راح تعاونكم. قولوا بسم الله واتكلوا على ربي. كما قلنا عندنا 2 وصفات، هاد الوصفات في زوج باذن الله تعالى حيمدوا لكم نتيجه. انا عطيت هذه ديجا دوكا منها لوليدي، راهي نقصت كلام منها وليدي، واحد رقد ما عطيتلوش والاخر راني عطيتلو. كما قلت لكم البنات، هذه حطوها في الليل، كلوها كي تدخلوا للفراش وهي دافيه، وزيدوا هذه تاني من الاحسن تستعملوها دافيه. قبل ما تستعملوها دفيوها شويه
وديروا هكذا. هاي لي كيفاش ديروا، بسم الله، هكذا. ودهنوا صدر تاع وليدكم ولا صدر باباكم ولا صدر ميمتكم ولا صدر اي احد، الزوج تاعكم، صدركم نتوما، اي احد من العائله. واي واحد تسمعوا به مريض ولا عنده السعله ولا كيما نقولوا حنايا الكحه او البلغم ولا عندهم حاشاك لاقله، اعطوا لهم هاد زوج وصفات، والله باذن الله تعالى اكو رايحين تدعوا لي وحتعطيكم نتيجه في اقرب وقت ممكن. هكذا. المهم البنات، بارطاجيو لا فيديو مع حباباتكم وحبابكم ومع عائلتكم باش تفادوا منها ان شاء الله. هكذا يا البنات، انا نكون كملت لا فيديو تاع نهار اليوم. ما تنساش ديروا لي لايك لا فيديو، ولا كش ما عندكم تعليق او اي حاجه مرحبا بكم، خلوها لي راني نريبوندي لكم على التعليق ديالكم كيما كل مرة. وأستودعكم الرحمن الذي لا تضيع ودائعه، وربي يشفي جميع المرضى إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى اللقاء.